أعزائي التلاميذ، درسنا اليوم قياس الحجم والسعة mesure de volume et de capacité. الأهداف: يتعرف وحدات قياس الحجم المتر المكعب أجزاؤه ومضاعفاته ويقارنها ويرتبها. يتعرف العلاقة بين وحدات قياس الحجم من خلال استعمال جدول التحويلات. يتعرف العلاقة بين وحدات قياس السعة وبين وحدات قياس الحجم. يجري تحويلات للتعبير عن وحدات الحجم بوحدات السعة أو العكس. يحل وضعيات مسائل بتوظيف وحدات قياس الحجم والسعة. En français, objectif: reconnaître les unités de mesure de volume, le mètre ou bien le mètre cube, ses multiples et ses sous-multiples, les comparer et les ranger. Reconnaître la relation entre les unités de mesure de volume en utilisant le tableau de conversion. Reconnaître la relation entre les unités de mesure de volume et les unités de mesure de capacité. Convertir les unités de volume en unités de capacité et vice-versa. Résoudre des situations problèmes en utilisant les mesures de volume et de capacité. بالنسبة للحساب الذهني، يحدد المتعلم مضاعفات العدد 4 الأصغر من 80 والتي رقم وحداتها هو العدد 0 أو 2 أو 4. إذا بالنسبة لمضاعفات 4 التي رقم وحداتها أيضا 0، إذا 0 فهو مضاعف ل4، كذلك 12 مضاعف ل4، نعم، إذا 44 إلى غير ذلك من المضاعفات. إذا أكتشف je découvre. بالنسبة للتمرين الأول، المجسمات أسفله مكونة من تجميعات لمكعبات لها الحجم نفسه. إذا لدينا المكعب A ثم المكعب B والمكعب C. أقارن بين عددي المكعبات في المجسمين A و B. من بين المجسمات A و B و C له أكبر عدد من المكعبات؟ إذا لدينا A 12 B 24. إذا المقارنة ما بين A و B، نلاحظ أن A أصغر من B أو B أكبر من A. من بين المجسمات A و B و C له أكبر عدد من المكعبات؟ إذا هو المجسم B 24 مكعب. من له أكبر حجم؟ كذلك سيكون المجسم B. لنمر السؤال الموالي. ما اسم المجسم الذي حجمه يساوي حجم مجسم C؟ إذا لدينا حجم مجسم C 12، إذا 12 إذا هو مجسم A. جيم، من بين المجسمات أسفل أكتب اسم المجسم الذي له حجم المجسم B. إذا لدينا مجسم D 24 مكعب، E 8 ثم F 28 مكعب. إذا B يساوي 24، إذا هو D يساوي 24. لنمر التمرين الثاني. السنتيمتر المكعب الواحد 1 سنتيمتر مكعب هو حجم مكعب طول حرفه 1 سنتيمتر. لما علبة مكعب قياس طول حرفها 1 ديسيمتر استخدمنا المكعب 1 سنتيمتر كوحدة لقياس الحجم كما تلاحظون في الشكل. ألف: ما عدد المكعبات في كل صف؟ إذا في كل صف هناك 10 مكعبات. ب: ما عدد المكعبات اللازمة لتكوين طبقة؟ إذا طبقة 10 في 10 تساوي 100. ما عدد الطبقات اللازمة لملء العلبة؟ إذا 10 في 10 في 10 تساوي 1000. ما عدد مكعبات 1 سنتيمتر مكعب في علبة 1 ديسيمتر مكعب؟ إذا نلاحظ أنه 1000 مكعب. ها أكمل 1 ديسيمتر مكعب يساوي 1000 سنتيمتر مكعب. نعم. إذا لنمر تمرين الموالي. التمرين الثالث: ألاحظ وضع الصناديق في الحاوية. أكتب عدد الصناديق في كل صف. إذا في كل صف يوجد 3 صناديق.
ب ما عدد الصناديق في كل طبقة. إذا لدينا طبقة فيها 7 في 3 يعني 21 صندوق. ما عدد الطبقات 3. ما عدد الصناديق في الحاوية؟ إذا 7 في 3 في 3 تساوي 63. باعتبار الصندوق في وحدة لقياس الحجم، هو في وحدة لقياس الحجم، ما حجم الحاوية بالوحدة متر مكعب؟ إذا 63 متر مكعب. نمر للسؤال الرابع. أفرغنا قنينة مملوءة ماء قياس سعتها 1 لتر في إناء على شكل مكعب حرفه الداخلي 1 ديسيمتر، فامتلأ الإناء بأتمه ماء كما تلاحظون في الشكل. ألف. ما قياس سعة الإناء بالديسيمتر المكعب؟ إذا 1 ديسيمتر مكعب. ما قياس سعة الإناء باللتر؟ أكتب ما يعبر عن ذلك. 1 ديسيمتر مكعب يساوي 1 لتر. جيم. كم نحتاج من إناء مملوء ماء لملء سطل قياس سعته 10 لتر؟ إذا نحتاج إلى 10 أواني. نمر التمرين الخامس. لدينا وعاء قياس سعته 6.5 ديسيمتر مكعب، نريد أن نصب فيه قنينات مملوءة زيتا قياس سعة كل منها على التوالي 1750 سنتيمتر مكعب، 1.5 لتر، 1 ديسيمتر مكعب، 22.5 ديسيلتر. هل يكفي ما بهذه القنينات من زيت لملء هذا الوعاء؟ إذا سنقوم برسم جدول التحويلات كما تلاحظون. إذا متر مكعب، ديسيمتر مكعب، سنتيمتر مكعب، مليمتر مكعب. إذا 1 لتر يساوي 1 ديسيمتر مكعب، ديكالتر، هكتولتر، ديسيلتر، سنتيلتر، مليلتر. إذا 1750 مليلتر. إذا رقم الوحدات هو 0، إذا نضعه في المليلتر. 1.5 لتر. إذا كما تلاحظون دائما الفاصلة في خانة الوحدة. ثم 1 ديسيمتر مكعب، ثم 22.5 ديسيلتر. نقوم بعملية الجمع، نحصل على 6.500 لتر. إذا كما تلاحظون 6.5 ديسيلتر تساوي 6.5 ديسيمتر مكعب تساوي 6.5 لتر. إذا نعم يكفي ما بهذه القنينات من زيت لملء الوعاء. بعد تصحيح هذه التمارين نمر لقراءات معجم لكسيك. أجزاء سوميلتيبل، تحويل كونفيرسيون، حجم فوليم، حرف أغيط، صف غونجي، طبقة كوش، لتر، مجسم سوليد، مضاعفات ملتيبل، مكعب كيوب، ساعة كاباسيتي. بعد قراءة المعجم سنمر لقراءة القاعدة. جوغوتيان أتذكر. كما تلاحظون الوحدة الأساسية لقياس الحجم هي المتر المكعب، ويرمز له بمتر مكعب. إذا بالنسبة للوحدة هي المتر مكعب. المضاعفات ديكامتر مكعب، هكتومتر مكعب، كيلومتر مكعب. الأجزاء ديسيمتر مكعب، سنتيمتر مكعب، مليمتر مكعب. دائما 1 لتر يساوي 1 ديسيمتر مكعب، ديكالتر، هكتولتر، ديسيلتر، سنتيلتر، مليلتر. 216 سنتيمتر مكعب. كما تلاحظون رقم الوحدات 6 أضعه في خانة رقم الوحدات خانة سنتيمتر مكعب، ثم 1 ثم 2. بعدها أحولها إلى ديسيمتر مكعب. ضيف 0 0 0. إذا تحويلها إلى ديسيمتر مكعب. هنا 0 أضع فاصلة. إذا 216 سنتيمتر مكعب تساوي 0.216 ديسيمتر مكعب. مثلا 8.7 كيلومتر مكعب. لاحظ الجدول.
8.7. 8 في خانة كيلومتر مكعب نحولها إلى ماذا؟ إلى المتر. نعم، إذا أضيف أصفار إلى أن أصل إلى وحدة المتر، ثم أزيل الفاصلة. إذا تساوي 8 ملايير و700 مليون متر مكعب. إذا للتعبير عن حجم بالوحدة التي تليها مباشرة أزيح الفاصلة 3 أرقام إلى اليمين أو إلى اليسار. إذا هنا مثال مكعب متر مكعب، 1 متر مكعب. 1 متر مكعب هو حجم مكعب حرفه 1 متر. إذا 1 متر في 1 متر في 1 متر يساوي 1 متر مكعب. للتعبير عن حجم بوحدة الساعة أو العكس أستخدم العلاقة التالية: 1 متر مكعب يساوي 1000 لتر، كما تلاحظ في الصورة 1 متر يساوي 1000. 1 سنتيمتر مكعب، 1 سنتيمتر مكعب نعم يساوي 1 مليلتر. خانة المليلتر 1 سنتيمتر. كذلك 1 ديسيمتر مكعب، هو 1 ديسيمتر يساوي 1 لتر. أو أكتب القياس في جدول التحويلات. نعم، كما في المثال مثلا 216 سنتيمتر، هي 216 سنتيمتر تساوي 0.216 لتر أو 0.216 ديسيمتر مكعب. إذا انتهت الحصة اليوم. إلى الحصة المقبلة سنصحح فيها تمارين الصفحة الموالية. شكرا على تتبعكم. إلى اللقاء.